تروح تخرج كاش ورقة من البلدية تصيب روحك مزوج. انا مكتوبة بليك مزوجين. عندها jugement ما مزوج. والله غير دوك الضربة. نحيتك. ما تهضرش معايا. انا victime. Vous êtes في Alger centre. في هاد ال caméra cachée نغلطوا للرجال اللي يجوا للبلديه باش يخرجوا شهادة الميلاد ديالهم. يا درا واش راح يديروا كي نقولوا لهم بلي راكم مزوجين؟ مزوج اخا شنو خويا؟ جيتو كيف كيف؟ Non. هاي تخرج لك la mention de mariage لهنا معاها. شنو؟ شنو تهضري اختي؟ الله يشوف. صح علاش اختي؟ عندي وحدي مع هذا. عندي وحدي مع هذا. هذا راجلي انا. لا واش راكي تشوفي فيا؟ كيف هذا راجل هذا؟ اش بيك هبلتي اختي؟ عندها jugement تبدليها ما كانش jugement. انت مهبوله نشوف كيما هذا سبب بالله شنو انت نشوف كيما هذا. كيفاش نروح نشارع معاها ما على باليش شنو نقعد نشوف فيها كل يوم هذه؟ غادي تمسخري بيا ما نشوفهاش قاعد دوكا مانيش قادر نشوف فيها. Ah oui. يرحم باباك. جن واقع. Oui normal انت مهبوله اختي معاك كيما هذا واش بيك؟ كوني شوية واقعية. ال niveau اللي نحكي معاك. انت ماشي niveau ديالي نتايا ماشي niveau ديالي انا. هايا نتايا دوكا تليفون دوكا. ما تدخليش روحك. كيفاش ما ندخلش روحي؟ نهضر معاك معليش. ما تبلعيش فمك. ما نبلعش انا. واش راح ندير؟ قبلش بيك. انا قبلت بك ما نقلقكش. بك. راسك ما نقلقكش. يا بك تقلقي نهضر عيبك قسما بالله. هاش تبلعي فمك. ما نبلعش. لو كنت تشبه بالك لو كنت تشبه في بالك. اللمسة ياك. Apparemment راهو زعفان بزاف. لازم تهضر معاها خويا لازم. برد قلبي. غادي بيا باينة في بالي تهضر معاك تصلا فيا راكم خادمينها كيف كيف. حاشا خليك باير انت مهبول بايره واش راك تشوفي انت اللي باير حاشاك. دير معاها jugement روح. ما نديرش معاها انا ما نديرش معاك. نحيدك. كيما صابون جديد. شوف فيا خزر فيا مليح شوف انت لما تشبه قبل كيف بوجهك نقعد هنا. ياه شحال يحب السقالي. وحده وزوج. اسمعي كيديري بزاف السمين ارواح. هاي ارواح. احرام تشينيش حيدك. ارواح نهضر معاك. ما تهضرش معايا حيدك. نهضر معاك. تهضر معايا لهنايا ماشي برا راني هضرت معاك. راهو تقلق بالبزاف حتى ما قدرناش نقولوا له بلي caméra cachée. ما توشينيش ما توشينيش هضرت ما توشينيش. ها مازال كي قدامي غير بدات تمشي. انا حيدتك حيد جاية دراري على بالك جاية مهبول خاشاك. هاي تبكي خويا. كي تخبط راسها في الحيط واش حبيتني ندير لها؟ ما تهضرش معايا. اختي هذه حابة تلصق اختي راهي حابة تلصق انا ما نتزوج بها ما نطلقها. كيما انت ما توشينيش ما توشينيش بالك. والله غير على وجهك يا اختي والله غير نضربها. تضرب روح وضرب على بالك صح مرتك تضربني روح وضرب. تزوجي بها تلصقي فيا انايا. اش نلصق في واحد كيما انت مهبول. والله غير دوك نضربها. ما تطلقنيش. معاك ولا تطلقها؟ ديها معايا. ما تطلقهاش. دوك هي تلعب لا نلعب لا تنلعبش ما نطلقش هيا معاك. حبت توشينيش. نحيدك. اواه لازم ندوهم ال bureau de jugement باش نفريوها ولا juste باش نقولوا لهم c'est une caméra cachée. طلقني في ما تطلقنيش. ما تطلقهاش. ما تطلقهاش. اكثر ما تطلقهاش. تطلقهاش. C'est bon بطلت انا لقيت المراة صاي ما نطلقهاش. حبيت تعاود تضربها. ما نضربهاش خلاص نضلوا نضربوا. والله غير déranger انت قسما بالله غير déranger. ما تدخليش روحك. كيفاش ما ندخلش روحي؟ مقلق قالت لي متزوج جيت نجيب لك سيدنا naissance قالت لي متزوج. صحة رمضانكم وتصوموا بالصحة. صحة فطوركم صحة رمضانكم. راكي مطلقة بعدين يرحم بابك. راكي مطلقة بالتالي.